شفتي لغلوغه؟ شوف شوف، ما بعرف اذا بدي يبين عليكم. ايه له لغلوغ، له لغلوغ كبير. هذا نزل فرم، هذا عم ياكل. مين فتح له لروكسي؟ مفتوحة؟ لا مسكرة. لا خلص. مسكرة، سكرتها امبارحة بالليل. ما انا بخليها مفتوحة لانه مرات بيجي الصبح بيغسل لي السيارة بكون نايم. لا يوم لا، فيوم خليها مفتوحة يوم خليها مسكرة. بعدين صغيرة بقى تلبسيها. شو روكسي؟ عم يدي ياخذوا لك مملكتك؟ ايوه حماتي اللي انت حياتي، يسعد لي هالصباح. يسعد لي صباحكم الخسرانين. انا لا عم بدي اخسرك. شو بدك تخسري فيني؟ ما فيكي ما فيكي. شوفي الان الاشياء ما يرميها، انه ما يحط، خلص خسرتي. خديها. ايه مثل امك امبارحة ما عصبت ابدا. ايه انتم انا لو رايح بس بدي العب، ولحظة خسارة حماتي بدي احط الكاميرا عليها، ما بدي احطها وراها مشان تشوفوا حماتي بس تخسر. والله هي الشدة بتعصب. فالخمسة ب10 إذا فزت لا فوق 30 بتصير الخمسة بخمسة. بس لخبرك انتم بتلعبوها العكس، بتلعبوها فوق 30 او ما بعرف شو. هلا بعد شوي بحط لكم مي يا ماما. وصيت لهم، لا لا وصيت لهم على وحده كبيرة بتنفخ، قطرة شي 120، يمكن 100 120 القطر تبعها، بتعبوها فيها. كنت عم لهم عندي انه هي الفكرة مو قصة انه طبخه ولا انه راح الحماس. هي الفكرة انه لما تفوز بهي الشغلة بتحس هيك انه جيب لها هيك شي خروف هيك صغير قرقور مسروق من امه. ما بدي. روح اسرقه من امه وجيب لك اياه. هيك كنت انا. انت ما مين عم يقول انت هي الطبخة لنا نحن ضغط وفي بتحطيه بيتنهنه بتطلعي على رز وخلصت. بالله شو بدها الديك الرومي؟ ما بدي رومي، مو عبالي. والله سهلة. طيب ورق العنب ولا الديك الرومي؟ سهل لك، الاسهل للشغل. ورق العنب انا بالنسبة لي الاسهل بقى ورق عنب. يا ستي ساعة بتحشيه ورق عنب، وين المشكلة؟ هذا الاكل. طيب اعملي وكتري ست راسي، انت ما بيلعب معك من الاخر يعني. لا حبيبي انا عم اقول لك رح اطبخ لك. اي بس ما تتعدى على، بس يعني لا تتعدوا على الاكل اللي انا بطلبه. لا بالله بدك تطعميني على كيفك. والله بدك مثل ما هلا عم تطعميني على كيفك حضرتك. بالله خليكي حبيبي انت مشتاق لامك؟ والله في حدا ما بيشتاق لامه. يا عمري انا والله كثير اشتقت للحمات، شو رايك تجيبها تعمل لك الطبخ؟